مستوى لاباس به، ما نقدروش نحقروا المستوى هذايا لانه راهو مستوى افريقي يعني. والمستوى الافريقي كما على بالنا طلع راهو مستوى جيد. انا اليوم يعني نقدر نقيم روحي انه ظهر عليا نوعا ما التعب نظرا للتحضيرات والتربصات. راني دخلت directement تربص في فرنسا، يعني كنت قادرة ما نلعبش هذه البطولة العربية، لكن كيفاش ما نلعبهاش؟ الحدث كاين في بلادي ما نقدرش. donc الحمد لله دخلت وجبت الميداليه الذهبية، objectif atteint الحمد لله. نهدي هذه الميداليه لكل الحضور اللي كان هنايا، الشعب اللي يتبع فينا، نقول يعطيك الصحة يعطيكم الصحة. ما كاش كيفاش علام واحد اخر يطلع في بلادنا، donc هذه هي. انا مشيت بهاد la mentalité هذه، donc الحمد لله شرفت الشعب الجزائري. ونهدي هذه الميداليه ثاني بمناسبة 5 juillet عيد الاستقلال، donc الحمد لله. 1 2 3 viva l'Algérie.